قال تعالى: قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله. ونستفيد من هنا فائدة، وهي أن الثواب كما يطلق على الخير يطلق في الشر. قال تعالى: هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.